ما هي مراحل تطوير المناهج الدراسية وما هي أسس ومعايير؟ أنا أريد أن أركز على هذه لتقارنوا بين ما يقوم به دكتور عمر القراي حاليا وعلى عجل، لأنه كثير من بيننا الآن دكتور عبد الله محمد كوكوم من خبراء المناهج في السودان، الجامعات السودانية، ودعينا كثير من الناس ومن مدراء بختروضة موجودين الآن بيناتكم، وهؤلاء تحدثوا كثير عن تطوير المناهج. ربما لا أيضا يعني أخذ وقت في هذه النقطة، ولكن برضو مراحل تطوير المنهج الدراسي وأسسه ومعاييره على عجل. مسح ميداني، أول شيء تعمل مسح ميداني، وبديكم نموذج منهج إسماعيل اللي قمت أنا بإعداده وتنفيذه مع زملائي في الشعبة ومتابعته مع خبراء إلى نهايته. عمر القراي قال احنا لسه كسودانيين اللي عملنا المنهج ده، وقال الدكتور عمر القراي آسف وليست عمر القراي، عشان ملتزم أنا بأخلاقي، فبالتالي قال هذا المنهج ما عملوه ناس بختروضة ولا ناس حمدان، عملوه أجانب يأتي في محله كنموذج للأسس والتي أشاد بها المجلس العلمي في بختروضة. أولا تعمل مسح وزيارة ميدانية لجمع المعلومات ومعرفة الحاجات وصياغة الأهداف التربوية وفق حاجة المجتمع والمتعلم. اثنين، بعد ذاك تعمل تحليل للمعلومات بيسموه فيدباك، وصياغة الأهداف والغايات وإعداد الوثيقة العامة. يعني بعد ما تجيب المعلومات من الميدان تختار لك 7 8 يعني ولاية، تأتي بالفيدباك من الطلاب من المدرسين، ما يسمى بالستيك هولدرز بما فيهم البوليسي ميكرز. ستيك هولدرز دي معناه كل المعنيين من ولي الأمر إلى رئيس الجمهورية يكون لهم رأي في المناهج. ثم تأتي هذه وفي مؤتمرات وورش عمل تحلل من أجل أن نضع الأهداف والغايات وحاجات المتعلم وحاجات المجتمع. هذه مناهج جماعة 4 سنوات بكالوريوس في كلية التربية جامعة الخرطوم، بقرأ مناهج باللغة الإنجليزية. وبهذه المناسبة كل دراستنا في كلية التربية جامعة الخرطوم من عام 1977 إلى 81 كانت باللغة الإنجليزية فل، إلا اللغة العربية. أنا متخصص بكالوريوس لغة عربية، كل شيء باللغة الإنجليزية. نحن يمكن آخر دفعة كانت تدرس باللغة العربية. طيب، الخطوة اللي بعدها وضع الوثائق الفرعية لكل مادة. يعني بعد ما جبت المعلومات حللتها، شفت الأهداف، شفت الغايات، عملت الوثيقة، بعد ذاك على طول تقوم تعمل وثيقة لكل مادة. هذا ما عملناه في بختروضة خلال ممكن لحد عام 2012، وعمل فيه المؤتمر الأخير للجامع. كانت في مؤتمرات في الولايات محلية، الهدف منها كل الكلام ده جمع معلومات بعدة أساليب: كويستشنير، لقاءات، ورش، اختيارات، لقاءات يعني انترفيو وغير ذلك، مسح ميداني. ثم تحلل هذه، ثم تأتي لتضع ماذا؟ وثائق فرعية، وثيقة للتاريخ، وثيقة للإنجليزي، وثيقة لكذا فرعية بناء على الوثيقة العامة. الوثيقة العامة هي وثيقة المناهج يا جماعة. المناهج ما بتعمل دك حلب هبتلي هب هازارد لي كما يقول الناس اللغة الإنجليزية، لا، أسس علم ما ساكت. يجي يعمل له مؤتمر بتاع مناهج، بعد ما كتب مناهجه حتى بعد ذاك عمل المؤتمر. لأن نحن خبراء 40 سنة خارج السودان، في نيجيريا وفي السعودية 16 سنة كأنا كمثال ونموذج. جماعتنا عايزنا نقول لي يس في حاجة خطأ. طيب، إذن بعدها تضع الوثائق الفرعية لكل مادة دراسية وتحديد مفردات المنهج. مفردات دي مرتبطة بنظريات التعلم ومرتبطة بما يسمى بلومفيلد تاكسونومي. مصنفات بلومفيلد بيفهموها ناس المناهج. الإنسان مكون من عقل ومكون من مهارات. العقل بنسميه ذا كوجنيتيف دومين، والمهارات دي سايكوموتر دومين، والعواطف افكتيف دومين مفصلة. هذه كل واحدة لها درجات. يعني مثلا الكوجنيتيف دومين، الكوجنيتيف دومين ده فيه 7 أو 6 ليفلز، مستويات. أدناها الحفظ والفهم. يقول لك احنا هذه فهم، هذا ما فاهم. الدرجات العليا ليست حفظ وفهم، الدرجات العليا تبدأ من التركيب، وتبدأ من التحليل، وتصل إلى التقويم، ثم الإبداع. إذا كانت مناهجك دي فيها ال4 دي، فأنت ماشي على مناهج متطورة، فيها بروبلم سولفينج، فيها احترام الرأي الآخر، فيها نكران الذات، فيها تاسك ويركس، فيها كذا. هذه هي عملية المناهج. الخبراء بيعرفوا كيف يعملوا واجب عشان يفهموا الإنسان يحترم الرأي الآخر. الآن حتى الدكتور عمر القراي مدير المناهج لا يحترم الرأي الآخر. نحن كيف نصيغ لأبنائنا في مهارات التفكير العليا في الحقل الكوجنيتيف دومين، وننتقل إلى سايكو موتو دومين نعلمه من خلال الرياضة. سايكو حركة، سايكو موتا حركة، سايكو نفس يعني نفس حركية.
من خلال الرياضة، من خلال كذا. ده كلام طويل طبعا أنا ما حأسهب فيه. أما الافكتيف دومين هي الاتيتيودز والابتيتيودز والفيلينج، الحب والكراهية وغير، كلام طويل. هذه أنت بتدخلها في شكل مواد. الكتاب المدرسي ليست هو الكريكولم. في فرق لازم تفهم ما بين الكريكولم والسيلابس. الكريكولم هو المنهج، كل الأنشطة التي يتلقاها الطالب داخل أو خارج المدرسة تسمى منهج، هذا على المفهوم البريطاني. وكل الأنشطة التي داخل الكتاب المدرسي كده، كتاب ترفع يده كده، بيسموه سيلابس. سيلابس مقرر. فلا يخلط الإنسان إلا بالمفهوم الأمريكي. أحيانا الأمريكان بيخلطوا السيلابس يدوه للكريكولم ولشنو لكن الكتاب المدرسي ده وسيلة وفرع واحد من الكريكولم. الكريكولم فيه الغايات والأهداف، وفيه فيه الكتاب المدرسي السيلابس ذاته، وفيه الريسورسز اللي هي شنو مصادر التعلم، وفيه البيئة، وفيه التقويم، وفيه أشياء معروفة. هذه هي المناهج. فبالتالي بلوم في التصنيف بتاعه نهتم بالعقل، نهتم من خلال الرياضة سايكوموتا، ولها برضو ليفلز. وكذلك العاطفة دي الغرب ما بيهتم بيها. الاتيتيوز والابتيتيوز والفيلينج، الحاجات دي يعني قيمك وعاداتك وحبك لله وحبك للرسول، ده مهم جدا في الإنسان مكون من هذه الثلاث. فإذا أنت أتيت كما في الغرب تحذف هذا الحقل، معناها أنت حتطلع دولة علمانية. وفي السودان كان نحن عملنا جولات لبعض المدارس هنا الأجنبية، وجدنا ما بيدرسوا دين نهائي. فكيف تعمل دولة علمانية؟ عارفين كيف بيعملوها. وكيف تعمل دولة يعني بهذه الصفات عارفين. نحن جبنا الآن مدخل المعايير، المداخل كثيرة لصناعة المناهج. كانت المناهج في السودان تصنع على المدخل الاسم مدخل المنهج المحوري المرتبط بالنشاط، Core Curriculum and Activity or Tasks. لكنه بعد مؤتمر 2012 تغير إلى مدخل المواد المنفصلة، رجع لما كان عليه جغرافيا، تاريخ، كذا كذا. وهذا ما أجازه المؤتمر. ومن أين أتى القراي أنه يقول نحن ندخل إنجليزي في أولى وثانية ونحذف من الروضة؟ هذه سياسات عليا للبوليسي ميكرز، هذه مخالفات للقانون، مخالفة. وبعدين حاوريكم كيف القراي لغى الوثيقة ولغى القوانين بتاعت المركز، والشغال بسنتراليزيشن، المركزية، ورفع الجزرة والنقل والفصل. وما شاء الله هو عاد فنان في أنه قصص، ويقول ويضحك الناس في قصة 30 ساعة. 30 ساعة حمدان باخذ 30 ساعة كلامه اللي قالوا ده ضحك فيه الناس، وحنأتي إليه إن شاء الله في محله. أيضا سريع نطلع من النقطة دي. عقد مشورة عامة مجتمعية من خلال مؤتمرات تعليم شاملة لاعتماد الوثيقة وأهدافها ومواصفاتها. هذا المؤتمر الجامع، ويعمل وثيقة بناء على هذا الكلام. ثم بعد ذلك وضع الوثائق الفرعية لكل مادة دراسية، وتحديد مفردات المنهج وأساليب القياس والتقويم، ووضع خطة للتنفيذ. بعد ذلك اختيار الخبراء. شوف القراي بدأ من هنا يا جماعة، مناهج لمن يعلمون. القراي بدأ من هنا، أسقط كل الكلام الماضي. شنو؟ اختيار الخبراء والمستشارين ولجان التأليف، وعقد ورش تنويرية تدريبية وإطلاعهم على الوثيقة والمصفوفات والمفردات. لغى كل الوثائق بتاعتنا القديمة وما عمل وثائق جديدة، ولا أهداف جديدة، ولا غايات جديدة، ولا مؤتمرات وكده. دق حلب تعالوا في مدرسة أي ما في مدرمان اجتماع ورشة، والله نحن عملنا. وطبعا المهندس الطيب قال في لايف كده أنه كل الناس اللي رسلوا له في اللايف ده حب ما سألوا عنها ذات اليوم الليلة، ومشت وين ما معرف أرى هؤلاء المواطنين. طيب 6 تجريب المنهج الوحيد اللي جربناها الآن منهج إسماعيل في ولاية الخرطوم، 22 مدرسة، 2 خاصة و20 حكومية. التجريب مكلف وبالتالي تركوه تقريبا، لكن هو من أساس المناهج. لازم تجرب، ما تودي طوالي توزع للمدارس. يعني عدم مشورة المواطنين وعدم التجريب يعتبر ضعف في المناهج. طيب وبعد ذاك يأتي الفيدباك بعد ما تجرب، زي ما عملنا في اللغة الإنجليزية، وتسأل الناس الدرسوا، وتسأل الطلاب، ثم تنقح، وبعد ذلك توزع للمدارس. بعد ذاك ماذا نعمل؟ عمليات المراجعة، بروف ريدنج. البروف ريدنج دي مهمة جدا بعد التنقيح والتحرير والطباعة، وذلك تحت إشراف المستشارين والخبراء وكتابة المحتوى. وثامنا تسليم المنتج للمركز القومي للمناهج لطباعته واعتماده بواسطة المجلس العلمي واللجنة التربوية. الكتاب المدرسي لازم يمر بالشعبة وتمرره، ويمر برئيس الإداري،
اللي هو منسق المناهج ويمرره يمر بالمجلس العلمي. القراي مما دكتور القراي مما جاء لهذه اللحظة لم يستطيع يعقد يعني ولا مجلس علمي واحد، لغاه، في حين أن المجلس العلمي بيكون في كل شهر مرة أو مرتين نناقش الكتاب الواحد يأخذ معنا 6 ساعات 7 ساعات، 30 دكتور 35 دكتور نناقش. لا احذف دي، سوي ابدا. لا يمكن نترك الصوره بتاعت اسمه دي تجسيد الاله، الذات الالهيه دي لو جاتنا نحن لا يمكن نتركها. نحن عندنا قيم ونحن بنعرف التربيه بتاثر كيف، مش يجي يقول هذه الصوره في التاريخ بيدرسوها في جامعه ام درمان الاسلاميه. نحن عندنا حاجه اسمها المستوى العقلي، كل مادة توضع حسب المستوى العقلي. الطالب اللي في الجامعة بنضع له حاجة، والطالب اللي في ثالثة أساس ولا في سادسة بنضع له حاجة تناسبه. فبالتالي هذا الرد من الدكتور القراي بأن هذه الصورة موجودة في الجامعة، أصلا هذا المثال ليس صحيح. طالب الجامعة عقله أكبر وطريقة محتواه أكبر، ممكن يبحث بالبحث، لكن الطالب هنا يتأثر سريع وربما تتغير عقيدته. فهذه الصورة خطأ كبير وغيرها من الأخطاء. هذا ديستركشن، تدمير للتعليم، تدمير للخلق والأخلاق. نحن لا نقبل هذا ولن نسكت عنه، ولا بد للمجتمع أن يعرف ذلك. هذا الكلام الذي كل يوم الدكتور القراي يقول ما حاصل، نحن عايزين التربويين هذه المناهج أمامكم، حللوها شوفوها، أدلينا بشهاداتنا. نحن ليس سلطة ولكن نحن خبراء، لست بالخبي ولا الخبي يخدعني. بعدها تسليم المنهج للمركز القومي والمطابع واعتماده من المدير، يوقع المدير. أي خطأ في الكتاب المدير يتحمل المسؤولية معه، أي خطأ في الكتاب، لأنه المدير ده باخذ ما يسمى بحوافز على هذا العمل. الكتب بده منها حوافز، فأنت لو في خطأ كلكم تتحملوا المسؤولية. بعد ذاك التعديلات بناء على تقارير فنية من لجنة شعبة المواد بالمركز القومي للمناهج ومداولات. هذا تقريبا بإسهاب صناعة المناهج. التيار السوداني.